وين محمد؟ محمد وينه؟ شو فيك؟ ايه المشكله؟ محمد ابغى اكبر ماكينه فراغ بيض في الامارات، شو عندك؟ موجوده بفضل الله. 6720 بيض دجاج، كل المقاسات متوفره عندنا ان شاء الله في شركه رابتكو. 4480 بيضه، 3360 بيضه، 2600 بيضه، 1280 بيضه، 960 بيضه، 800 بيضه، 640 بيضه، 320 بيضه، 240 بيضه، 160 بيضه، واصغر شيء 160 بيضه. وفي انواع صيني 64 بيضه و24 بيضه.